دابا البنات غادي نبدا نحطو في هذا المول ديالنا. هاد الكميه اللي عندي نبدا نحط فيها في هذا المول شويه بشويه، ونعمر هذوك الجوانب باش ما تبقاش ليا خويه في دوك الجناب بحال هكا. نضغط عليه شي شويه في دوك الجوانب وانا كنكمل. هادشي البنات كي كيجي رائع. هانتوما يا البنات ها هو تقاد ليا، هانتوما كتشوفوا. دابا غادي نحطو في المجمد يجمد ليا مزيان، مجمد باش يجمد حتى يجمد على حسب البنات. الفريغو ديالكم يجمد لكم ديك الساعات جبدوه حتى يقصاح مزيان يشد راسو. انا رجعت لكم البنات من بعد ما جمد ليا الكلاص ديالي. هاهي كي ولات شد راسو مزيان. انا خليته ليله كامله حيت البارح مشى الحال ما لاقش نزيد نصبر بالليل، صافي خليته حتى الغد ليه اللي هو دابا وجبدتها. غادي ندوزو لهداك الشوكولا اللي غادي نحضروها. غادي نحتاجو هاد الساشيه هادي ديال كاكاو وشوكولا. غادي نحطو الشوكولا في واحد كاسرونه غير صغيره بحال هكا، نحطو داك الشوكولا وهاد الكاكاو وجوج معالق. غادي ندير ديال السكر، غندير غير معلقه صغار، ها معلقه صغار ولا ديروا معلقه وحده كبيره. هانتوما كتشوفوا البنات. دابا غادي نزيد عليه، ما حطيتش معايا واحد الماء. ها هو يا البنات 4 كاس ديال الماء اللي غادي نكبو فيه، غير 4 كاس صافي. ها هو دابا غادي نحطو على النار هادئه ونخليه يبدا كيسخن وانا كنحركو، كيسخن وانا كنحرك. هانتوما البنات كنبقى نحركو على نار هادئه حتى يذوب ليا هذاك الشوكولا. ها هو راه ذاب ليا. دابا البنات حطيتو هاد الكاسرونه اللي سخنتو فيها، حطيتها بواحد الحمام مريم، ولكن ما يكونش سخون، يكون الماء بارد مكلاصي باش هادشي يتسلق. ها نتوما كتشوفوا هاد الشوكولا ديالنا تسلق. ها هو باش ملي نوضعو على الكلاص ديالنا ما يذوبش لينا الكلاص. ها هو دابا راه برد تماما. دابا عاد نمشي نحطوه في الكلاص. دابا البنات من بعد ما بردات لينا هاد الشوكولا ديالنا، ها هي كيفاش دايره، كتولي شويه ثقيله. منين كتبرد نخليوها جنب وغادي نمشيو نحيدو، نخليوها جنب ونمشيو نحيدو هاد الكلاص ديالنا من هنا، من هاد القالب هذا. راه ملي كديروه في هاد البابي هذا كيجي ساهل باش تحيديه كيف ما كتشوفوا. ها هو كيجي ساهل، هانتوما كتشوفوا. دابا غادي نحيدو شويه، نبدا نحيدو كيف ما كتشوفوا. ها هو حيدت ليه، كيكون ساهل باش نحيدو ليه. هانتوما راه شاد راسو كيف ما باردون سمحوا لي ما كنتش كتشوفوا. ها هو راه شاد راسو، حنا هزيناها هي شاده راسها. غنحيدو ليها هاد الورق اللي لتحت، نحيدوه باش عاد نحطوه
هذا الطبق اللي غادي نحطوه فيه. راه شاده راسها مزيان، ها هو كيف ما كتشوفوا هي هذه. دابا عاد هذه مزيانه. دابا يا البنات غادي نخويه ليها هاد الشوكولا اللي وجدت من الفوق. نبدا نقاد باش ما تجيش عاوتاني الشوكولا تبقى غليظه بزاف بحال هكا. غير شي شويه بقاو تقربوا باش كيجي داك الجناب كيجيو مقادين. وكيجيو دوك الدميعات هابطين شي شويه. نحاول نبدا نديرهم هانتوما البنات. نبدا نزينها بهادو الشكلاط اللي كيكون ملون ولا داك الحلويات الملونين. نبدا نحط شويه من الفوق منها، كيعطي منظر رائع. بحال هكا شويه شويه. هادو سويتيز اللي دايره، ديروا سويتيز انانس اللي بغيتو. اللي متوفر عندكم ديروه مزيان. ديروا كركاع، ديروا اللوز، صافي. كيجي منادر فن وبشي حاجه بسيطه. نتوما كتشوفوا منظر فنيون هائل. كما كتشوفوا هانتوما يا البنات كيفاش كيجي المنظر ديالها في الاخير. كتجي زوينه، كتجي زوينه بزاف بزاف. يحماقوا عليها وليداتكم وحتى الكبار كيحماقوا عليها حيت كلاص. اي واحد تعجبو الكلاص وخفيفه، تاكلي منها ما تشبعيش منها. نتوما البنات قطعتها لكم من الداخل باش تشوفوها كيفاش كتجي رائعه. كنتمنى من هذا الفيديو البنات ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تشتركوا في القناه الا كنتو اول مره كتشوفوا هذا الفيديو، وجيم وتبارطاجيوها ما بين حبابكم وصحابكم وبالصحه والراحه. بيزو.